السلام عليكم الخوت، بخير هاني صحيحه في امان الله، كلشي بخير. اش كتعاودوا؟ كلشي هاني. مرحبا بكم في فيديو جديد مع نهار جديد. تبارك الله عليكم الخوت، وكنشكر الناس كاملين اللي كيدعمونا وكيزيدونا حافز باش نزيدو قدامي ان شاء الله. وتبارك الله عليكم وتبارك الله على اي واحد، وكنشكر اي واحد كيدعمني، وكنشكر اي واحد كيخلي ليا commentaire، واي واحد كيدير j'aime ودير معكم abonner الخوت باش يوصلكم الجديد ان شاء الله. والله يدير الخير. وخوت دعوا لي مع الحولي، راه مازال عيان محن بزاف، ماشي عيان محن بزاف. ما كنبغيش نبقى نصور فيه وهو مريض وكندق ليه في البراوات وداك الشيء. المهم راني غادي ليه في traitement ديال الدواء ديالو، ونتمنى والله يكون خير ان شاء الله. واللي مكتبه في الرزاق هي اللي غادي تكون، ما كانش مكتاب راه ما عندك ما غادي دير. نطلبوا من الله يكون خير ان شاء الله، والله يدير الخير كما كنقول لكم الخوت. والدعوة معكم، الله يرحم الوالدين، شي دعوه خليوها يجيب لي الله تيسير مسكين ويتشافى ان شاء الله ويرجع. وراه كاينه المفاجاة ان شاء الله غادي تلاح في القريب العاجل ان شاء الله. كاين شي حاجة ملكية، ملكية ماشي ملكية، ملكية، وكاينه من عند فلاح معروف، فلاح معروف ديزين عج، فلاحة معروفين من الناس الكبار، من الناس ديال السر ديال الكبار. راه كاينه المفاجاة ان شاء الله غتلاح في القريب العاجل، ودعوا الله بالتيسير ويكون شي حاجة اللي تكون مزيانه ان شاء الله، ونطلبوا من الله يكون الخير. والتحيه لخويا محمد داودي، والتحيه للدراري خوتو والوالد ديالو، وهما اللي دخلوا في هاد البيعة والشريه. والتحيه الوحيدة، التحية الكبيرة لخويا عبد القادر جمعه السحيم، كان ليه الفضل بزاف ديال الحوايج. وراه تسناو الفيديو غادي يكون في القريب العاجل ان شاء الله، ما غاديش نتعطل عليكم غير شي شوية يتقادوا شي حاجة، وغادي ان شاء الله غنحط لكم فيديو ديالو. وتبارك الله عليكم الخوت، كملوا الفيديو غنوريكم واحد النعيجه يلاه ولدات من الشريف الاولاني، باقا السلعة ديالو كتحط، باقا التعصيره ديالو كتحط، ونطلبوا من الله خير. والتحيه لاي واحد الخوت، اللهم بارك الخوت. تبارك الله النعيجه هذه ولا عقلتوا عليها، اللي متبع معايا الفيديوهات من الاول، كنت شريت واحد 4 النعجات والدي الخرفان، هذه منهم عاودت ولدت ليا الولده الثانية، هذه هي اللي كانت والده الخروف الفرطاس الا عقلتوا عليها الخوت. كان واحد الخروف فرطاس عندي، هي تبارك الله عاودت ولدت ليا خريف، اللهم بارك الخوت. راه خروف تبارك الله، الرجيلات العوينات الكميمه، انت تبارك الله راه يلاه غير ولدت غير دابا، ما كاينش واحد 5 دقائق تبارك الله، حنينه عليه سبحان الله العظيم، اللهم بارك الخوت، والله يدير الخير. وذكر الله الخوت، الله يرحم الوالدين، اللهم بارك تبارك الله. النعجه على خير دابا، بغيتها تلحسها شوية وغنديها هي والغلم، غتدخل هي عند تضرب واحد اليومين ان شاء الله تخرج هي، ويبقى الخريف يبقى في الدار ما عنده فين يخرج، وهي غادي تبقى تعلف مع النعجات. واليوم ان شاء الله راه كاينه النوبة في العلف ديال الغلم، حيت كندير لها نهار، ودابا ولات كندير لها كل نهار. مثلا كنت كنعطي الغلم 3 سطوله كبار، وليت كندير لها سطل ونص كل نهار، سطل ونص سطل ونص. والله يدير الخير الخوت. ايوا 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 مسكينه حنينه عليك. تبارك الله وينكم يما سبحان الله العظيم، اللهم بارك الخوت تبارك الله عليه. انت الرجيلات كلشي رجيلات ب4 سبحان الله العظيم، والله يدير الخير الخوت. الغليمه فين سارحه، غندير لكم فيديو تا هو خفيف عليها، غنقرب عليكم تشوفوها، حيت شحال هاد الايامات ولينا غير مع الحولي ومع الخرفان، تشوفوا النعيجات كي ولاو. ونتمنوا من الله يكون خير ويجيب التيسير ان شاء الله. وما تنساوش الخوت راه غادي يكون الجديد ان شاء الله، غير شي حاجة تقاد وراه غيكون الجديد، شي حاجة اللي ملكية وخارجه مع فلاح كبير ومعروف، معروف معروف المغرب كامل، ماشي غير في المنطقة هنايا، معروف في المغرب كامل. خارج من عنده هاد الفحل، غادي يكون في القريب العاجل، غير صبروا معايا واحد شوية بين ما شفنا داك الحولي كي غادي يكون، ومسكين دابا متبع ليه traitement ديالو، ونطلبوا من الله خير ان شاء الله، والله يدير الخير اخوت، تبارك الله عليكم. وهذه كما كنقول لكم هذه هي الكسيبه، وحده كتفرحك وحده كديرك، ولكن ماشي مشكل، حنا مدينا على هاد الشيء. هذه هي الكسيبه، كيقول لك اللي كسب يترزى واللي ولد يتعزى، ضروري ما الحمد لله على كل حال، وضروري وحده راه كتخلف لك هذا ثاني، وديزا حنا مع الوقت. انت سبحان الله العظيم، ويلاه زيد راه تابعه تبارك الله، خريف رطب، ما عنده الصوفه قليله فيه الصوفه، وراه كاين الاصل تبارك الله، شنو النعجه كي دايرة، وكاين الاصل عند باه، راه هو باه هو الشريف، مازال الزريعه كتزاد، مازال كاينه الزريعه ديالو، ومازال غتكون حتى في الربيع ان شاء الله معمرين من شي نعجات، وكاين شي نعجات معمرين من هذاك اللي مريض دابا، وان شاء الله ان شاء الله الا كتب الله غادي يكونوا ان شاء الله شي نعجات ثاني غادي نعمروا من هذا الجديد، والله يبارك. هذه الغريمه الخضرة باقا ما ورداتش، بقى دابا شي 11 غادي تمشي تورد، وغادي ترجع تسرح واحد الساعة ونص، وتدخل غتلقى العلف ديالها موجود. تدخل النعجه الوالدة تعلف بوحدها، وتدخل النعجه الرواسيه تعلف بوحدها. ضروري من تهلو الا بغيتي الغنم تبقى شاده، عطيها تعطيك، ما عطيتيهاش راه ما غاديش تعطيك. العلف صميم، علف دايم كما كنقولها ديما، الا بغيتي الغنم تبقى شاده علف الغنم في الصميم، ما تربيش عليها الكبده. الا ربيتي الكبده على الفلوس راه ما كاين حتى حاجة، الا ما قديتش نعلفها نبيع منها ونعلفها، الغنم تبقى لاباس عليها تبارك الله. اللهم بارك. هاي سارحه باقا الهايشر موجود، مشات من هنا حتى للغابه كاملة، خط واحد هادي دابا مطلوقه. اللهم بارك. الغنم غير طلقها ونعس، الا بغيتي تسرح طلقها هنايا ونعس، ما غاديش تردها ما والو، الخير موجود الحمد لله، وكاين اتفاع، ونطلبوا من الله التيسير ان شاء الله. وكما كنقول لكم الخوت الله يدير الخير. الوالدة تبارك الله راه لاباس عليها، تالقى مع الصباح كتمشي مع 12 تلقى العلف ديالها موجود، كتدخل عند ولادها يعلفوا، كتولي تدخل عند ولادها يرضعوا، وفي العشية كتخرج وهي غاده بحال ما هكايا. اللهم بارك. النعجه تبارك الله الساس، اللهم بارك الخوت. تهلو الزين، هذه هي تهلو راه ويلا والده، هذه هي فين هي، راه كاين المليح تبارك الله. بغيت الغلم كثب مليح ما تندمكش. الحوليات اللي غادي يكونوا الطربيع ان شاء الله، هادو هاد العام راه ما غاديش يطرقوا حتى العام الجاي ان شاء الله الا بقينا بالحياة، شهر 5 عاد باش غادي نعمروا. شو تبارك الله الحوليه راه ديزا، اللهم بارك. هي كتشوف فيا السلعة ديال الشريف تبارك الله، الله يعمر مري الدار، والله يجيب خويا بلال تيثير فيه تا هو، الله يكون منه الذريعة ان شاء الله، الله يدخل عليك بالصحة والسلامة يا ربي. اللهم بارك. النعجه الحوليات تبارك الله. والله ما فينا سارحه، الوليدات راه في الدار الصغار، وهي راه سارحه دابا غتمشي تلقى الموجود العلف. المهم الخوت تبارك الله عليكم، تهلاو حتى الفيديو جديد ان شاء الله، والله يدير الخير.